إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله والفاتح المسؤول الساكنة وآل الأسرار المستقيم ولا ليقع يوم تجازي سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا قال لا بيا